وين بتشوف حالك بعد 5 سنين؟ 5 سنين، 1825 نهار، 43800 ساعة، 2,628,000 دقيقة. بس أنا بفكر بالثانية، الثانية اللي بكون عم بشتغل فيها وعم بتقدم فيها. بس أنا وين بشوف حالي بعد 5 سنين؟ جوابي لك مسيو رياض، أنا بعد 157,680,000 ثانية أنا ما بلاقي حالي إلا هون. مبروك ماهر. سمنت ما بدها سؤال.